شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم سيف، قناة سيف. اليوم راح اشرح لكم عن ماينكرافت. ندخل مع server ونلعب ونشوف، ان شاء الله نفوز. حبيت اسألكم، انا اسف جدا اني ما نشرت فيديو قبل، لان صار عندي شغلات هواي. نشوف ندخل على ال server. شوفوا من هنا، بعدين نرجع لكم حد ما ندخل server ونرجع لكم. رجعنا لكم شباب، دخلنا ال team. كنت صعب هذا ال team مبين. شوفوا، هو كان بس بدي اعرف شنو، بس احنا داخلين. طبعا شباب، شوي راح ارجع لكم، لان شو اسمه راح يطول ال team هواي، فشوي ارجع لكم. رجعنا لكم شباب، بدأ ال team، خلينا نلعب. اركض اركض اركض. حلو حلو حلو، كل شي حصلت. حلو، كله اخذ، كل الاكل. يلا يلا يلا، بطل بطل، روح، خلنا نروح. لو ما يدري team اكبر اقلع، ما يقتلوني، كل ما يقتلوني، كل ما يقتلوني. روح روح روح. حلو، رحت. نفوز. مثل ما دا اعرف شلون يصيرون ذولي. السلام عليكم، جرب القناة وتتساءل. طبعا هذا اخوه جاي، ابن عمي جاي يحكي. لا الله، كل شي حصلت. حلو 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 حلو، زين. يا اخوي، يلا عادي، مهم يلا كل بس اريد اقبضها. طبعا اخذت team واحد، يعني ما راح اقدر ابنيكم team ثاني، ما راح الحق كلش هواي، راح يصير عندي هواي شغلات كلش هواي. حلو، طبعا بالأربعة مثل ب3 جاي اصور بالليل. حلو، بس الشقة كل جيت واحد. يلا خلينا نروح قتله، يكون مو قوي، لا سيف شايله انا واثنين. شفت شلون راح؟ راح مسكين. الله لكم ملكة. راح. كنت اخاف، كنت اخاف، كنت اخاف. روح. يسحب. راح اصفر. حلو، يلا بقى 6 دقايق. اروح اطفر لهم. لا والله جتني، راح شردت. ليش شكو يخافون عندي انا؟ ليش يخافون؟ خذ سيف، اركض. يلا صير صاعد صاعد. لا والله عجز. diamond diamond diamond، لك عجز diamond diamond، طبعا diamond عجز. روح. حصلت فجرة. يلا والله ترى بس اجي اشوف شنو هاي. port دورت ما ادري port. يلا خلنا نروح. ما ادري، خاف في شي صاير عندنا، بس المهم انا اشياء قوية خليت انزل دلوقتي. السلام عليكم، شكرا شباب، اخباركم؟ تقدروا تشتركوا مع قناة اخي صديقي الصغير، صديقي الكبير. نسيت اقول لكم يا صغير كان بالي. لا يا الله، اعلان يكون ما يقتلون، يكون يا رب يا رب يا رب. شو ما بيه. السلام عليكم، شكرا اشتركوا بقناتي، والله ما راح اشتركوا. اليوم عندنا لكم كلاش رويال. بس نفتح صناديق. ما اقدر اقتلهم اني اقوياء عندي. حلو، thank you thank you. لا والله ما نطبع. فجار، يعني هاي أول مرة والله يطلع لي بيها فجار، ما شاء الله.